ما كاين واحد السؤال متعلق بالوداد، واش عمرت طرحت الفكرة انك تدرب الوداد؟ Si. الجنرال محمد فاخر واحد من اكثر الاسماء اللي خلاو البصمة ديالهم في تاريخ الكره المغربية، واليوم كيكشف بصراحة غير مسبوقة علاش ما قدرش يدرب الوداد البيضاوي، وشنو السر وراء الخلاف الكبير اللي كان بينه وبين اللاعب امين الرباطي. وغادي نسمعوا الراي ديالو في بادو الزاكي والجنرال حسني بن سليمان. اجي نسمعوا هذا اللقاء الصريح اللي فيه اعترافات نارية ما سمعناهاش من قبل. ما كاين واحد السؤال متعلق بالوداد، واش عمرت طرحت الفكرة انك تدرب الوداد؟ Si. شنو وقع؟ كانت un peu très difficile لعدة عوامل. كانوا جاو عندي وبركنا وذاكرنا شوية و c'était difficile. علاش؟ ماشي في مصلحتي وماشي في مصلحة الوداد وماشي في مصلحة تاريخ دوزتيه مع الرجاء. تعرف انا ماشي بحال l'Europe ولا شي حاجة كتجي. حنا جاو عندنا مدربين من الوداد، جا التيباري الله يرحمه، ال premier titre دينا معاهم، جا ماسون ترينا بالوداد ترينا بالرجاء، وكان بزاف بالمحجوب جا ترينا بالوداد و j'en passe، وقيلا ماسون الا ما غلطتش ولا شي حاجة. المهم كان mais في الجهة الاخرى ما عمر شي واحد من الرجاء ترينا بالوداد. mais خممت تنقول العائلة انا كلشي رجاوي ولا الاغلبية كانوا وداديين. لا، لان العائلة كندوي لك ولادي. اللي جات من بعد. ومراتي وولادي ولا اسمو. C'était difficile. بركنا وبركنا، ماشي خطره ماشي جوج ماشي ثلاثة هكا، mais كتقول ما حتى واحد فينا ما رابح. كاين اللي ودادي ما يبغيش كاع توصل ليه، كاين دوك les fanatiques ما توصل ليه ما تقول لي انت عندي تيترات ولا سير ما تجيش عندي انا كاع. وكاين اللي غادي يبغيك، واي حيت كاين des hauts et des bas واحد الوقت في ال championnat، اي وقت ما كانتش الكره دايرة راه كتبقى عندك l'étiquette ديال الرجاء ودرتي ليهم ودرتي لهم. غنولي انا لا هنا لا هنا، واحد العطف اللي 50 عام وانا مع واحد الفرقة ولا 40 عام وانا واحد الفرقة وكبرت فيها ولا اسمو، غنولي هادو انني وليت كما تيقولوا هما بحال اللي داروا الفيغو مسكين ملي مشى للريال ولا le traître ولا شي حاجة. كتقول انا ما عندي ربح في هذا الشيء، وتا دوك المسؤولين ولا الوداد ما عندها ربح في هذا الشيء، غادي نوض صداع اسمو ويدخلوا تما الرجاء يدخلوا. اللهم التقرن والله العظيم الفلوس اللي طرحوا والله العظيم ما داك الساعة كان بينيتو فلورو كيشد 45 الف اورو في الشهر. يعني اش من الفترة هذه اللي تعرضت؟ ما عقلتش بالضبط، ولكن ملي كان بينيتو فلورو يعني مشى بينيتو فلورو في الاخر ملي les négociations شوف قال شوف ها le salaire ديال بينيتو. قلت له خليني نمشي نخمم. ملي مشيت نكذب على الله درت message باحترامي للوداد والرجالاتها والدراري صحابي، لعبنا جميع، كنا جميع، خرجنا جميع، خيمنا جميع، عندي اصدقاء بزاف وداديين، النص ديال عائلتي ودادي هكا، عندي beaucoup de respect لهذاك ال club وتاريخه اسمه. ما نبغي نتحاك معاهم ولا نقول لهم عليهم شي نهار شي حضره خايبة ولا اسمه، كان ديما الاحترام. والان الحمد لله راه كنتلاقى معاهم في الزنقة، الاحترام ما كاينش، وال public ديالنا بقات انا بخير وعلى خير معاه، من غير des حويجات اللي ماشي انا مسؤول عليهم. انا حتى واحد ما غادي يحيد لي الترجاوي ديالي ولا اسمه. علاش؟ حيت حكا وقع واحد المشكل ديال الفلوس وديال ماشي انا اللي درته، الناس خصهم يمشيو يلوموا اللي دار المشكل. انا دار لي المشكل، انا راه انا اللي حكموا عليا نخلص 75 مليون. ايوا كان درت نخلص، انا ما مخلص déjà بعدا 3 شهور ولا 4 شهور ونخلص 75 مليون، انا كتصاوب فلوس مني غادي يجيوني؟ مشيت كندافع على راسي، وملي رجعت عندهم باش نقاد يوم اسمه حتى واحد ما بغى، وبغيت جات l'occasion والله العظيم الى اكثر من سبعة الناس اللي هضرت معاهم بالله العلي العظيم. وملي كيتجمعوا في réunion تيقول لي هو ديالنا وقريب لينا، انا في واحد ال club مقابل مع terrain دراجة، واحد ال club ديال les Français تما مقابل، قال لي هو هنا نمشيو نبركو معاه ولد l'équipe ونريحو. قال واحد المسؤول قال لي وحنا اتفقنا معاه كاع قسمنا داك الشيء على جوج، عندك حتى باش تعطيهم ليه؟ قال لي يدبر راسو من بعد ويبقى تابع الفرقة. Donc تيقول لك هذوك الفلوس اللي غنعطيه دابا اتفقت معاه زايدين فينا حنا، علاش غنعطيهم ليه؟ ملي غنمشيو في حالنا وبقى المشكل كيكبر، وملي غنمشيو في حالنا اللي جاي يدبر راسو في المشكل كيكبر. سي محمد نعطيك بعض يعني كالسؤال الاخير ديالنا وبعض الاسماء، ونبغي يعني التعليق ديالك عليهم. يعني الاسم الاول هو العماري، يعني شنو تقدر يعني؟ العماري c'est un entraîneur اللي تعلم منه بزاف، تعلم منه بزاف à part ال côté technique، من غير ال côté technique. كما تنقولوا حنا حرشاكو ترجاليت، المعقول، l'honnêteté، la franchise. الا كانت شي حاجة يقول لك في وجهك ما يطعنكش من يتغاوت معاك. كان كيتغاوت مع سعيد الصديقي، راه تيقول سعيد الصديقي صافي غنتشد انا بيدينا. Le premier اللي كيلبس هو سعيد الصديقي. كتقول هذا اللي كيغوت معاه هكا. ماشي غادي تكونفوكا، ما غادي يبقاش يجي لل terrain درجه. اول واحد كيلعب هو سعيد صديقي كيلبس. الاسم الثاني هو امين الرباطي. امين الرباطي كبر قدامي وكان عندي علاقة به طيبة كبيره. انا ما نقول لك الامور هو ما في خبروش، j'espère شي نهار نتلاقى انا وياه عيني في عينه، حيت انا ما عمرني نضر. اش وقع الوقت اللي كان امين، واحد الوقت لاحتوني وداك الشيء، ال public ديالنا ما حملش هذاك le geste اللي دار وهذه et cetera. كانت باقي لنا شي اربعة ولا خمسة الماتشات. جا عندي بودريقه ورشيد الله يرحمهم، قال لك والو راه حيت هو كان عندهم علاقة مع ال public، وانا حتى ال public كنعرفهم. والو ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين، راه والو. قال لك ما يبقاش يدور ب terrain دراجة. قلت له واش غديروا حاجه؟ انا بغيت ندخل داكشي ديال كما تيقول لك الخيط الابيض واسمه. قلت له الله يرحم باك organiser معاه واحد la réunion مع الفصائل كلهم، كل واحد جوج ولا ثلاثة اللي كيمثلوهم، ونتلاقاو. تلاقينا في واحد l'hôtel في سميتو في la côte، بركنا وجدت انا الطبله، وجدت اسمو، وجدت باش خمام tableau et cetera اسمو. ريحنا معاهم، جبدوا كلشي منيرفين منيرفين، تيهضروا يهضروا يهضروا. قلت له ودي nous avons un championnat، هاد ال championnat اللي داها غادي يلعب la coupe du monde. باقي لنا اربعة ولا خمسة الماتشات ديك الساعه، ولا ما بقيتش عاقل. الا نجيو تال العين وما نشربوش شي حاجة ما درناها، بغيتو شي فرقه اخرى تديها وتلعب la coupe du monde؟ قال لك لا، انتم رجاويين، اييه، donc الرجا اللي خصها دي championnat. حنا علاش غنضعفوا روسنا؟ امين دار غلطه، غلطه هذيك غادي يتعاقب في جيبو، وحنا محتاجين حنا اللي نديو ال championnat باش نلعبوا la coupe du monde. قال لي شكون هي غادي garantir؟ قلت له انا. راهم غادي يسمعوا هذا l'interview. بركنا وهضرنا معاهم وقنعتهم بالله ما اسمه. قال لك واخا. مشينا لعبنا، دينا ال championnat، جات القضية ديال la coupe du monde. هما ما نساوش هادشي، تيعيطوا beaucoup plus، يبركوا مع رشيد، وخطره خطره كيبركوا مع سي محمد بودريقه. قالوا ليهم، انا من بعد عاد عرفت هادشي، قالوا لهم ما يبقاش في l'équipe والو. درنا حنا دينا ال championnat، دابا ما يديرش في l'équipe. انا معول عليه، c'est ال capitaine، c'est اسمو، باش يكون في l'équipe لازم. مشاو باش واقيلا يهدنوه ويتفكوا منه، داروا معاه في شي بلاصه، بركوا معاه وداو ليه trois chèques وتصنت. دابا هادشي عرفته من بعد، c'est trop tard. داو ليه trois chèques في 50 مليون في كل شيك. قالوا لي الله يرحم والديك، هذا دفعوا في هذا الوقت، وهذا دفعوا في هذا الوقت، وهذا دفعوا في هذا الوقت، وتصنت. حنا ce qui est administratif حنا معاك، ولكن الحوايج اللي تقنية ما كندخلوش فيها. بمعنى شكون يحيدو؟ حيدو المدرب. المدرب اللي حيدو. انا ما حيدتهاش بالله العلي العظيم. شوف التحرميات، قال لي ها الفلوس، زعما حنا ce qui est administratif حنا رجاله معاك، ولكن داكشي التقني ما كندخلوش فيه. وانا راه عندي في la liste. هو بقى ديما عنده هذاك بقى عنده. انا ما كنتفرقش، انا ما عمركم دويتوا بذاك الوقت. ما عمرنا هضرنا كاع في التليفون وغضب ولا اسمه. لا انا نفهمو غادي يجيه، حيت انا ملي سمعت داكشي اللي قال راه تسطيت. غادي يجي هو بحال شي واحد عندك علاقة به كبيرة، انا كبر قدامي وانا في la formation واسمو، وانا اللي ديتو l'équipe nationale، ديتو l'équipe pour la qualification ديال 2008، ديتو l'équipe nationale، ومن بعد جبتو ولعب معاك كاس افريقيا. بلاتي وجبتو هو اللي لعبنا في trois défenseurs في اسمه، وجبتو للرجاء واخا les dirigeants قال لك والو ما يوصلش ما يدخلش. فملي رجعت من تونس جبتو وعاود مشى في حاله، ومن بعد ملي عاود رجعت عاود رديتو. donc علاقة بيني وبينه بالتليفون واسمو. دابا العلاقة مقطوعة. الاحترام واسمو. لا دوخوه هذوك. ما انا ما عمرني نطعن من اللور، ما نعرفش. من بعد عاد سمعت، قلت ملي سمعتو تيهضر داكشي قلت هذا غير ما n'est pas normal او لا شي حاجة ماشي هي هذيك. من بعد فهمت بلا ما عطاو ليه شيك وعطاو اسمو، قالوا ليه حنا ما كندخلوش في التقني. alors ما داخلش انا كاع في هادشي. الاسم الثالث هو بادو الزكي. بادو الزكي c'est une icône ديال ال football marocain بعدا en tant que gardien de but. وقيلا d'ailleurs عزلوه في la radio l'un des meilleurs gardiens de but اللي وقيلا الا عزلتي 5 ولا 6 في l'Afrique غتلقاه معاهم. c'est l'un des meilleurs gardiens de but اللي كتاريخ كره et puis. Les qualités ديالو خلاوه باش يلعب في الليغا. الليغا ماشي n'importe qui كيجي يلعب فيها. Donc ومن بعد داز ال côté التدريب، و d'ailleurs كان فرض الشخصية ديالو في au niveau ديال التدريب، وكان واحد الهيبة ديال المدربين اللي كانت وكتحس باسمو، كيبداو الناس يهضروا على المدربين اكثر ما كيهضروا على اللعابه. راه تلاقى فلان غادي يلعب ضد فلان، كيفاش غادي يدير فلان. Donc c'était un plus زايد في ذاك الوقت. الاسم الاخير هو الجنرال حسني سليمان. C'est quelqu'un d'exceptionnel. الا قلت لك exceptionnel، والله العظيم لا ماشي بالقلب. انا كنقول لك حيد كاع les grades، حيت كاين اللي كيمشي ب les grades ولا حيت لا، non، l'homme انساني، بحر، une référence، راه منجد ريبرتوار. اي موضوع جبدتي ولا اسمه، والله العظيم ملي كيهضر معاك tu apprends. وملي كان كيدخل، هي هذيك فاش كنمشيو نديرو ديك الدورة في ال terrain، كيعيط عليا، تيقول لي ولدي فاخر هكا، تيسلم على الدراري وسلم على دوك les cadres ديال l'armée اللي كاينين تما. كيقول لي اجي معايا، كنبقاو ندورو في داك ال centre. واحد الوقت سماو عندنا il، حيت هو طويل بزاف وانا قصير، ولاو الدراري ملي كتجي ولاو تيقول لك il، زعما واحد هو طويل تبارك الله. اسمو بحر، كدوز مع واحد 40 minutes بشوية عليه وغادي. اسمو قال لك les meilleurs moments ديالي انا quand je suis avec les sportifs، الاحسن اسمو، و deux trois fois par semaine كان ديما كيعيط واسمو، وعيط لك الوقت اللي تكون l'équipe ما دايراش كاع، ويعيط وي encourager واسمو ملي تربح هكا. ماشي مشكل. باقي اتصال به؟ باقي اتصال، والله الى اليوم ليلة العيد ديما كنتصل به بالعيد وفي اسمو. الحمد لله صحته بخير وعلى خير، وكنت فرحان ملي جاوبني، لان الاغلبية كيعيط ليها بعض الخطرات، انا اغلبية كنعيط ليها انا، والله يعمرها دار. ما رجل اللي ما يتنساش ليا في تاريخي ان عرفت المستوى ديال ذاك الرجل وديك الهيبة تبارك الله، واحد ما كتبقى تبهر ما كتهضر معاه ولا، mais عادي عادي عادي، واحد humble correct، ما يبغيش تحس به يحسسك بلا ما يا un homme بهذا الحجم. انا ما كيعرفونيش تبدل منها الراجل parmi les grands في هذه البلاد. Mais c'est هذاك افتقدته الكره، c'est malheureusement. سي محمد، حنا كنا فرحانين باللقاء معك. بارك الله فيك. شكرا لك، درنا الفار على مجموعة من المحطات. شكرا لك سي محمد الفاخر. بارك الله فيك. هذا هو الجنرال محمد فاخر، اللي كان ومازال غيبقى واحد من ابرز الاسماء في التاريخ ديال الكره الوطنية المغربية. تصريحات صريحه ومواقف قويه. خلينا لنا ارائكم في التعليقات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.